عليكم مشاهدينا الاعزاء داخل وخارج الوطن، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس. اليوم جينا لكم بواحد الفيديو جديد اللي هو طاكوس منزلي بسيط في متناول الجميع بدوك المكونات اللي عندكم في الدار. دابا خليكم مع المقادير وشكرا. مشاهدينا الاعزاء، المقادير اللي كنحتاجو في الطاكوس المنزلي: عندنا الطاكوس اللي فايتنا شاركنا معكم الطريقه، راه كيجي رقيق بهذه الطريقه، كيجي زوين تاع الدار كتحضروه. المهم دابا ان شاء الله غنتقلوا دابا المقادير باش نقول لكم تعرفوا المقادير اللي كنحتاجو في هذا الطاكوس. عندنا الدجاج، صدر تاع الدجاج اللي شرمناه مع بصيله والقوام تاع شوية البزار والملحه، شوية الزيت، ودرنا شوية المطارد فيه. المطارد شرمناه به باش يجي المذاق زوين. عندنا الفرماج، عندنا الفرماج المربع ها هو اللي غنديرو في الاخير، وعندنا المايونيز، المايونيز اللي كان فايتين حضرناه معكم، ها هي تاع الدار. حنا فايتنا حضرنا معكم تاع البيض وتاع الحليب، هذه تاع البيض كتجي زوينة، كتنسموها بواحد الطريف ديال التويمه، شوية الخل، شوية الملحة وشوية البزار. هانتوما كتجي رائعة القوام ديالها، شوف كتجي غزاله، ضروري حضروها في الدار، اي حاجة تديروها في الدار كتجيكم بنينه. ودابا عندنا هنايا، هنا عندنا الخس اللي غسلناه وسقطرناه، غسلناه بالخل والملحه وسقطرناه وقردناه طريفات صغار بهاد الطريقة هادي، بهاد الطريقة. عندنا المطارد اللي غنديروها، عندنا الهريسه حتى هي غنديروها، عندنا البطاطا مقلية اللي قليناها و بعد ما غسلنا وقطعناها راه قليناها. المهم غنديروها حتى هي في طاكوست، وغنديرو هاد الطاكوست غنديروه في بانيني. يلا نخليكم معنا، شكرا بزاف على المشاهدة. ودابا تبعوا معنا مرحلة بمرحلة، وشكرا لكم على المشاهدة. دابا مشاهدينا الاعزاز غيبداو، حنا نبداو بالاولى تاعتنا باش تشوفوا كيفاش كنحضروا. اول حاجة كناخذوا ملعقة من la sauce mayonnaise كندهنوها لتحت بهاد الطريقة هذه، كناخذوا واحد الملعقه من la moutarde حتى هي ها هي كنسرحوها بهذا الشكل هذا في الوسط، وكناخذوا واحد شوية ديال الهريسه. الهريسه كتبقى اختيارية، المهم حنا كنحاولوا نديروا واحد شوية بالنسبة اللي عنده الدراري الصغار بلا ما يدير الهريسه، كنديروا واحد شوية بحال هكا كي تشوفوا معنا. ودابا بعد ما درنا هذا الشيء غادي نديروا شوية الخس، هو الاول، هو في المرحلة الاولى la base ديالنا هو الخس. من بعد الخس غادي نديروا شوية ديال الدجاج. دابا بعد ما درنا الخس غناخذوا واحد الملعقه ديال الدجاج مع البصله، ناخذوا شوية من البصله وشوية الدجاج بالطريقة هذه. ودابا غادي نديرو في المرحلة الاخرى غنديرو هذا الفريت بهذه الطريقة هذه بشكل طويل، كدير الفريت بحال هكا، شي طاكوس ديالنا زوين. ودابا في الاخير غديري fromage sandwich. اييه هذا هو اخر حاجة كنديروها في الاخر، هو ال fromage sandwich. كنديرو بحال هكا. ودابا اخر مرحلة غادي نزيدو واحد المعلقة تاع المايونيز، كنديروها بهذا الشكل هكا من الفوق، كتجي زوينة وكتعطينا. ودابا غادي نجمعو الطاكوس ديالنا بهذه الطريقة هذه، نجمعو بهذا الشكل هذا بحال هكا، كندورو الجهة الاخرى حتى هي كنجمعوه بهذه الطريقة هذه، وكندوروه على هكا على الظهر ديالو. ودابا غادي نحطوه في بانيني باش يطيب معنا. مشاهدينا الاعزاز، احنا دابا غادي نحلو البانيني تاعنا، غادي نحطوها بهذا الشكل طويل، هي راه خدمناها وغنسدو عليها. وحنا ثاني غنعاودو نشاركو معكم وحده اخرى، نبقاو غاديين هكاك نفس الطريقة. تقريبا هاد الطريقة تاع هاد الطاكوس المنزلي راه كيجي لذيذ هاد الطريقة، وتيجي لذيذ، عرفنا تيجي زوين، ولكن هذا ديال الدار خصكم تجربوه. هانتوما معلقه المايونيز كيجي عجيب ولذيذ، كيجي بهاد المكونات تاع الدار لذيذ، كيجي زوين الصراحة. فيه شوية الهريسه. دابا غتشاركي معاهم وحده اخرى. اي ضروري باش المتتبعين ديالنا يفهموا مزيان المرحلة، وراه ساهل حتى شي حاجة ما صعيبة. ودابا غنديروا معلقه ديال الصدر ديال الدجاج بحال هاد الطريقة هادي. ودابا غادي نديرو الفريت تاعنا بطريقة طويلة، كديروه بشكل طويل. اي حاجة متوفرة، مثلا اللي مثلا بغى يعوض صدر الدجاج يمكن ليه يعوضو بالصوصيد ولا الكفتة ولا اي حاجة، حيت هادو هما اللي باش يمكن كيدار طاكوس، ما كيدارش هو بالحوت. عمر شي حد اصلا دارو بالحوت، يعني تيدار غير صدر ديال الدجاج ولا بيبي ولا كفته ولا الصوصيد. دابا غادي نديرو فرماجه ثاني، كنبقاو غاديين بنفس الطريقة. صراحة راه كيجي لذيذ هذا الفرماج، حتى هو كيعطي واحد اللذة هائلة. هانتوما كتحطوها من الفوق هكا. ودابا كديروا ثاني واحد المعلقة تاع المايونيز باش كتعطي واحد النسمه واحد le goût زوين. فتنا جربناه راه تيجي لذيذ، تيجي رائع. هانتوما تيجي زوين الصراحة، خصوصا هاد العجين باش كديري هاد العجين ديالو كتجي لذيذة. باش عجنتيها تعجنيها بالماء، اييه، وكدير فيها 3 المعالق ديال الفورص، دقيق الفورص، وثلاث المعالق الزيت. هانتوما دابا ملي توصلوا هنايا كتحاولوا تخشيوها هكا شوية، تخشيوها هكا صباعكم، عاد كدوروا ضروري هاد المرحلة، عاد كدوروا هكا باش تسدوا عليه. ودابا ثاني هنا نفس الطريقة، كتخشيوها هكا صباعكم وكدوروا هكا باش تسدوا عليه، وكدوروا هكا على هاد الجهة. دابا حنا نمشيو هادي حتى هي نحطوها الثانية تاعنا، نمشيو نحطوها. ودابا هي الثانية تاعنا احنا حطيناها. ودابا غنستمري دابا بهاد الطريقة، اييه، حتى الاخير، وغادي نوريكم كيفاش طاب. مشاهدينا الاعزاء، ها حنايا دابا حلينا عليه، ها هو تبارك الله هما كيتحمروا غزال تبارك الله. دابا باقي دابا نبداو نقلبوا فيهم، خليكم معنا. هانتوما بعد ما قلنا الجهة الاخرى تبارك الله كيتحمروا كيجيو غزالين. باقي لنا الاخرتين نقلبوها، هما 4 هنايا. ودابا حنا باقيين كنستمروا في الطياب، خليكم معنا ملي طيبوا غادي نرجعوا معكم باش ان شاء الله تشوفوهم كي جاو، راه غيجيو غزالين. مشاهدين الاعزاز، ها هو الشكل النهائي ديال الطاكوس ديالنا، ها هو تبارك الله بعد ما طاب بانيني راه جا غزال، جا رائع تبارك الله. الطريقة راه يجيكم غزال، خاصكم ديروا تفرحوا بوليداتكم وشوفوا داكشي على حسب كل واحد الذوق ديالو. درنا البانيني قرملنا شوية راه جا عجيب، حمرناه شوية كيجي زوين الصراحة. هانتوما جا غزال الصراحة، سمحنا شي محمله شهينا راه كيجي رائع. حيدوا منكم العكاز وديروا هاد الشيوات اللي كيتقاموا شوية ناقصين في الدار، لان راه غالي طاكوس، راه كلشي عارف الثمن ديالو. ودابا غادي نحلو لكم وحده باش نوريكم الطريقة. شوفوا كيفاش جا من الداخل، كيفاش جا مايونيز وب les sauces، الصراحة راه كيجي غزال. ودابا خليكم معنا نحلو لكم وحده وتشوفوها المشاهدين الاعزاز. المشاهدين الاعزاز، ها هي دابا نشارك معكم وحده، ها هي تحلها المستنى باش تشوفوا كيفاش جا من الداخل. تبارك الله la pâte كي جات غزاله رقيق. هانتوما سمحوا لنا شي هناك ناري جات ديك التعليكه راه جا غزال. شوفوا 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 رائع، وداك الفرماج كي جا رائع الصراحة الله، خاصكم تجربوه. ودابا هي غادي تذوق الوالدة ديالي وتقول لكم كي جا للداخل. على جوج هي غتذوق غتقول لك كي جا المذاق صراحة بلا كذوب، باش تقول لكم كيفاش جا. صراحة جا عجيب، جا مقرمل عجيب تبارك الله. شكرا بزاف. la pâte جات رقيقه ما معجنه ما والو، ياك تبارك الله غزال جا. نتمنوا ديروه بهذه الطريقة راه غيجيكم غزال بنين. جربوا وليداتكم وحبابكم فرحوهم. شكرا بزاف على المشاهدة، الى فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. ما تنساوش دائما اشتركوا معنا في القناة، ديروا abonner. مرحبا بالناس الجداد. السلام عليكم، الى فيديو جديد ان شاء الله.